صباح الخير عليكم البنات، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وقت يوصلكم هذا الفيديو. اليوم مانيش نطلع عليكم من المطبخ، اليوم حبيت نشارككم هذا المحل. وش نقول لكم، اقل ما نقول عليه رائع. محل عنده انواع واشكال تاع روب، تاع بيجامات، ملابس داخلية، ما نحكي لكمش، même la qualité fort. انا تما عجبني صراحة، وشفت عنده les modèles بزاف، يعني ماكش مضطرة انك تروحي الحانوت وزوج وظلي دوري وانتي صايمه، ما كان لاه. روحي ل Paris Shop، رايحة تلقاي اللي تحوسي عليه عنده، سواء قلت لكم من الروب ولا البيجامات ولا الملابس الداخلية. ما نحكي لكمش، عنده les modèles يعني بالمئات. تهزي موديل هذا تشوفي الاخر، تخيري الاخر، وهي رايحة تتلف لك. انا كي نروح عنده هذه ساعة غير ربع، نص ساعة وانا نخير، كي انا كي اللي معايا. المهم العنوان هو موضح في الفيديو، هو en face البيت جدي، اسمه القرنيه تاع بيت جدي، هو في ثاني en face في القرنيه اللي قبالو يعني، و في طريق الفلاحية تاع الشجر. اسمه معروف، ماهوش حانوت تاع اليوم ولا البارح، عنده سنوات وهو حال. même حبيت ثاني نزيد نركز لكم على حسن المعاملة. شوفي كي تروحي تشري، كاينين بزاف اللي يشنفوا عليك، كي تخيري موديل وزيدي تروحي للموديل الاخر يشنفوا عليك. لا صدقيني، هنا كي نقول لك روحي الحسن تلقاي حسن المعاملة، تلقاي تربيه واخلاق، وتروحي تخيري وتخرجي فرحانة وزاهيه من ثم، وتعيدي باحلى روبه ولا بيجاما. هذه نقولها لكم من عندي يعني. المهم شوفوا les modèles اللي حطيتهم لكم، يعني صراحة الموديلات انا هزيتهم من la page تاعهم، la page تاعهم ها هي محطوطة، دوك نحطها لكم في صندوق الوصف، تقدروا تروحوا ليها. عنده يعني هزيت غير هذا الفيديوهات او les reels الصغار، نتوما كي تروحوا تشوفوا تلقاو انواع واشكال من les modèles. هذا مكان انا واحدة من الناس شريت من عنده. نتمنى انكم تروحوا تشوفوا برك روب، ما ظلي تشيطي في روحك مخلوقه ما والو، تلقاي كلش عنده. زيدوا واش نزيدكم ثاني. المهم دوك تشوفوا بعض الصور مع الاخر، صور رائعة ثاني. واش نقول لكم على الاخر، الى اللقاء ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد. طبعا راح نولي للمطبخ نتاعي اليوم، درتكم زيارة خفيفة برك، غدوه نلقاو وصفه جديدة. وما تنساوش بلي انا رايحين نوليو الحلويات العيد، عندي ليكم نوع تاع كاطو، واش نقول لكم، وصفه جديدة، وراح يكون بربي ان شاء الله من ضمن حلوياتكم في صينية العيد بإذن الله. المهم إن هنا نقدر نقول لكم بلي خلاص الفيديو تاعي تاع اليوم، نتلاقى إن شاء الله معكم في فيديو جديد، وإلى اللقاء.